ما معقول، هيدي اكيد سال، ودايما بتضلها مضيعة مفتاحها. يلا حبي يلا. يلا حياتي. يلا حبي يلا. نعم. لمين عم تقول حبي؟ شو؟ لمين عم تقول لحظة أوبي؟ خير، شو مطالبك وصفي؟ ليك ستيف. مين ستيف؟ ستيف أوستن. هيدي حركات ال bionic woman تبع تصير تقسم وتقرق وتقسم وتقرق، هيدي حركات ما بتمرق علي، عرفت كيف؟ أي حركات؟ هدول تبع حبي وما حبي وشو كيف، هيدي بعرفهم. والله مدري مين كان قاعد وعم بيشتغل عم بيكتب ومركز، وحدا دق عليه الباب وزعجه. ما تواخذنا والله، زعجنا لدوستويفسكي. على كل حال ليك انت مبين عليك نفسيتك مش نظيفة. بس مع مين عم تحكي؟ معك. بعدين انا ماني خايفين منك اصلا، انت نفسيتك وسخة، حتى لو دشيت قنين ديتول ما حيمشي الحال. ليك لحد هون وبس. اب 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 اب، اياك ان تلمسني، اياك ان تلمسني. هيدي الحركات ما بتمرق عليها، عرفت كيف؟ فشخة لورا، فشخة لورا، احسن ما ولا الدرك انك كنت عم تحرش فيه. اضحك لك اضحك، هذا لانك جلوز. هلا ليك، هي معروفة انه وصفي مدوخ الصبايا والحريم والسلطان والسلطان، بس انا هيك قصص ما فيني، بتنسالي البرستيج. ليك وصفي حبيبي، شو بدك؟ شو بدي؟ قصدي شو كان بدك؟ شو كان؟ بدي جبنا اللمبات ونسينا الدفتر. خلص هلا بعدين كان بدي احكي مع الدونزيل سالي، بعدين خلص بحكي معك. ليك جرب الديتول، ايه بينفع اجمالا. إذا بالبداية انزعجت انقع معهم شي حامضة مع شوية نعناع citron مسهلة. Arrivederci. شو هال phénomène هيدا؟ هيدا في مندي مدبلج.